درو ماكنتاير بيحاول يبين حقيقة كودي رودز وبيقول ان هو عايز ينهي قصته في عرض الساتردي نايتس مين ايفنت. يلا بينا نشوف اللي حصل في الفرايداي نايت سماك داون. ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب ويلا بينا نبدأ الفيديو. افتتاحية عرض سماك داون جات للتذكير بأحداث عرض سماك داون اللي فات وتحديدا الهجوم على جيكو، وبعدها بنشوف كودي رودز ومعاه جيمي اوسو، وجيمي بيشكر كودي رودز على انه انتقم من درو ماكنتاير بسبب اللي عمله في جيكوب، وان هو جاي النهارده علشان يشوف ايه القصة. والله يا استاذ جيمي انت بقيت جدعانة برو ماكس والله، يعني انت سايب مشاكل الرو والفيجن واخوك اللي وقعك من الباتل رويال، سايب ده كله وجاي تطمن على جيكوب. يا اخي يعني الجدعانة وصلت ليفل الوحش، والليفل الوحش عنده. الناس هتقول لي ما هم قرايب، هقول لك قرايب بس كان ما بينهم اعداء. مش عارف ايه الحب اللي نزل على جيمي اوسو فجأة ده، بقى بيحب المصارعين كلهم. والاهم من ده كله ان كودي رودز سأله واطمن على علاقة جيمي بجي اخوه، ولكن جيمي ما قالش حاجة عن الموضوع ده او ما وضحش بمعنى الاصح، علشان بعدها كودي رودز يفتتح العرض رسميا. واول ما دخل الرينج قال انا عملت فعل شنيع قوي غير عادتي في عرض سماك داون اللي فات، انا ضربت درو ماكنتاير باللقب اللي معايا. هو انا عليا ان انا اعتذر عن اللي انا عملته ده؟ علشان بعدها بيظهر درو ماكنتاير من وسط الجماهير وبيقول له ان هو مش عايز اعتذار ولا عايز اي حاجه من كودي رودز، وبدا يقول انتوا عارفين كل اللي انتوا شفتوه ده ما عندوش اي معنى خالص، لانكم حاليا بتدعموا في كودي رودز، مع ان المفروض حاليا انكم كلكم تستهجنوا كودي رودز وتشاركوني الاستهجان ده. كودي رودز جرايمه كترت قوي داخل الاتحاد، دعايه كودي التابعه للشركه غسلت عقولكم ان هو السوبر هيرو وهو البيبي فيس. هنا في عرض راس البلوزه انتم افسدتم كل حاجه، حتى الحكام كمان اللي وقفت مع كودي، وفي الاسبوع اللي فات ضربني باللقب، ومع كل اللي بيحصل ده انتوا لسه هنا بتدعموا في كودي رودز. انت عارف يا كودي ان هم افسدوا عليا كل حاجه حلوه هنا. وطبعا درو ماكنتاير يقصد الجماهير، ان اصلا الجماهير ما كانتش موجوده في لحظه فوزه بلقب الدبليو دبليو تشامبيون في الراس المانيا، فدرو ماكنتاير فعلا مع حق. الجمهور مش عارف ماله ضد ليه في كل حاجه كده، وقال للكودي ان انت طالما خلاص نهايه الستوري بتاعتك فده الوقت اللي درو ماكنتاير هينهي فيه القصه كامله في عرض الساتردي نايتس مين ايفنت. درو ماكنتاير كمل كلامه وقال ان انا كبش الفدا هنا، انا ما هاجمتش جيكوب، انا مهما كرهت العيله دي خالص، حتى بص للخروف الاسود في تلك العيله جاي وحتى نايومي اللي هي حامل، انا برضو مش بكره العيله ديت لدرجه ان انا اعمل الفعل الشنيع ده. علشان بعدها جيمي اوسو يدخل ويدمر درو ماكنتاير ويبدا يهاجمه، ويدخل الامن ويحاول يحوش ما بين جيمي ودرو ماكنتاير. وطبعا جيمي هجم بسبب كلامه عن نايومي وبسبب ظنه ان درو هو اللي تسبب في اصابه جيكوب، يعني كلها تهم موجهه لدرو ماكنتاير. علشان بعدها بتدق موسيقى الام اف تي، الشله المرعبه الجديده اللي حلت على الدبليو دبليو. والله العظيم شكلكم يضحك، والله العظيم شكلكم يضحك يا جدعان، علشان طبعا المباراه اللي هتبتدي. بس خلونا طبعا في الفقره بتاعه درو ماكنتاير اللي حتى خلف الكواليس جيمي كمل هجومه على درو، يعني ما رحموش بعض خلف الكواليس. طب القصه ماشيه ما بين كودي رودز وراندي اورتن ودرو ماكنتاير، دخلوا فيها جيكوب، قالوا جيكوب اتصاب نستبعده. جيمي فين يا جدعان؟ قالوا جيمي في عرض الرود، خلاص نرجعه سماك داون تاني طالما جيكوب اتصاب، بقى احنا محتاجين حد في النص هنا. العيله ديت لازم تشارك في كل الاحداث داخل الاتحاد. الفيجن ندخل فيها البلاد لاين، لازم كودي رودز دخل في مع درو ماكنتاير، لازم ندخل برضو العيله دي في الموضوع. العيله دي حشره دماغها في كل حاجه. ايه علاقه جيمي باللي حصل لجيكوب وجاي يطمن عليه وساب المشاكل اللي ما بينه وما بين اخوه في عرض الرود؟ عايز تطمن عليه روح له المستشفى، لان احنا لحد دلوقتي مش عارفين هل درو ماكنتاير اللي ضربه ولا الاستاذ كودي رودز ولا سولو ولا راندي اورتن. لكن وجود جيمي اوسو في القصص دي كلها بقى مهم فجاه، يعني جيمي ما خدش اي لقب عالم، لا هو بقى مهم، موجود ضد الفيجن، موجود ضد اخوه، موجود ضد رومان، موجود مع كودي، موجود مع راندي اورتن كمان هيظهر معاه قريب، كمان درو ماكنتاير كمان. ايه يا جدعان، هو احنا ما ينفعش نطلع العيله دي من اي سيناريو كده؟ يعني انا افتح الرو الاقي جيمي وجي، افتح سماك داون الاقي جيمي، سماك داون اللي بعده بقى الاقي جي كمان حاضر. انا شايف انها علامه استفهام وما لهاش اي لازمه، اي لازمه موضوع جيمي اوسو. عندكم الفايبر راندي اورتن كنتوا ممكن تدخلوه في العداوه، كان هيبقى افضل بكتير قوي لو هو مثلا اللي هاجم في جيكوب، او كتمهيد النهارده انه يقف مع كودي رودز ضد درو ماكنتاير تاني. اي تلميحه اي هنت كده. كلام درو ماكنتاير في البدايه هو اللي بصراحه خرافي، اللي هو بيحاول يفضح حقيقه كودي رودز، اللي كودي رودز بيلعب علشان نفسه وبسبب البروباجندا اللي الدبليو دبليو عاملاها له ان هو البيبي فيس والسوبر هيرو والكلام ده كله، الجمهور بيدعمه مش اكتر، كمجامله للشركه، ده اللي يقصده درو ماكنتاير. ولكن كودي رودز في الحقيقه هو شطار بيعمل كل حاجه علشان نفسه ومش
همه الجماهير خالص، ده مقصد كلام درو ماكنتاير، بس هتطلع وحشه قوي لو درو ماكنتاير هو اللي هاجم جيكوب فعلا بعد الكلام اللي درو ماكنتاير قاله ده، لانه ما ينفعش. ولو طلعت كودي رودز اللي هاجم جيكوب هتبقى خرافيه بصراحه. فبصراحه الافتتاحيه متواضعه بسبب استاذ جيمي اوسو، تستاهل 4 من 5. ونشوف اللي بعده. بتبدا بقى مباراه الام اف تي ضد راي فينيكس وشينسكي ناكامورا. شينسكي ناكامورا الدبليو دبليو بتتعامل معاه انه مصارع عادي، رجعته بشخصيه مختلفه قبل سرفايفر سيريس السنه اللي فاتت، فوزته بلقب اليونايتد تشامبيون، خسرته اللقب، رجعته للشخصيه القديمه مره ثانيه. المهم ان دي مش اول مره ناكامورا وراي فينيكس يتعاونوا مع بعض. قبل كده لما كانوا في الاتحاد المكسيكي كانوا بيشتغلوا كتاج تيم هناك قبل انضمامهم للدبليو دبليو. بصراحه الماتش عادي جدا، ماتش ما فيهوش اي حاجه مميزه يعني. المميز ان راي فينيكس بسم الله ما شاء الله بيلعب تاج تيم مع اي مصارع، جون ايفنز من انكس تي، اندرادي، شينسكي ناكامورا، اي حد. ماتش كان عادي جدا، وبسبب تدخل طبعا سولو وطالا تونجا الام اف تي بيقدروا يفوزوا في المباراه. هل ظهر الوايت 6 في لقطه معاهم؟ لا، ما ظهروش العرض ده. الدبليو دبليو حبت تنوع، لا انكل هاودي ظهر في برومو ولا اي حاجه حصل. ماتش طبيعي ملوش اي 30 لازمه. المفروض اصلا ان سولو هاجم سامي، هاجم استاذ إيليا دراجانوف، هاجم ناكامورا من عرض فات، هاجم فينيكس من عرض فات، فهو بيكون عداوه حلوه. ايه علاقه الوايت 6 بالموضوع؟ it doesn't matter، احنا ما نعرفش اي حاجه. تقييم المباراه تستاهل 3 من 5. ونشوف اللي بعده. طبعا جيمي اوسو النهارده اتحدى درو ماكنتاير، فنيك الدس حدد لهم مباراه بدون اي قوانين. يعني هنشوف مباراه ستريت فايت ماتش، مباراه تكسير عظام والكلام ده، بس جيمي اوسو بوزنه ده مش هيقدر يعمل حاجه. خلف الكواليس بقى اثناء استعداد بطل يونايتد ستيت شامبيون الجديد إيليا دراجانوف، سامي زين بيحفزه وبيقول له انت هو المستقبل هنا، وجون سينا هو اللي بدأ حوار التحدي المفتوح ده، واحنا يجب علينا ان احنا نكمل ارث جون سينا داخل الاتحاد. فإيليا دراجانوف بيتحمس جدا وبيدخل للرينج حامل لقب اليونايتد ستيت شامبيون. وقبل ما إيليا دراجانوف يقول اي كلمه الجمهور بدأ يقول له انت تستحق اللقب ده، ولكن إيليا اتأثر جدا في اللقطه ديت، وبصراحه صعب عليا انه غاب فتره طويله عن الاتحاد واول عوده ليه يفوز باللقب والجمهور يستقبله بالحب والحفاوه دي كلها. وبعدين إيليا دراجانوف بيعلن ان بعد السنه اللي اتعافى منها من الاصابه اللي كانت مليئه جدا باللحظات المرتفعه واللحظات المنخفضه ومش عارف ايه وبعمق شديد جدا، انا كنت شايف طريق النور في نهايه النفق، ولكن انتوا عارفين ان انا عمري ما هستسلم، لان دي حاجه مش من جيناتي. انا هنا مهووس بحاجه واحده بس اسمها المصارعه، وانا هدافع عن اللقب ده بهوس. انا انتزعته من راجل عظيم زي سامي زين، بس انا عايز احافظ على ارثه في التحدي المفتوح. والليله دي اهلا بكم في تحدي إيليا دراجانوف المفتوح على اللقب، علشان بعدها تشتغل موسيقى أليستر بلاك سيد الظلام حاليا داخل الدبليو دبليو اي، ومعاه زوجته زيلينا فيجا اللي بيقبل التحدي المفتوح. وشكلنا هنشوف الدريم ماتش في عرض اسبوعي، ان ده بالنسبه لي دريم ماتش، وكان دريم ماتش بالنسبه لإيليا دراجانوف اللي في سنه 2020 كان منزل تويته بيحلم فيها ان هو يلاعب أليستر بلاك في يوم من الايام وتحقق الحلم. وبصراحه المباراه كانت خطيره ما بين الاثنين، يعني الاداء والتناغم حلو، ولكن هم ما ادوش كامل الاداء في ماتش زي ده. الاثنين دول لو في عرض شهري وعرض كبير كانوا هيطلعوا اداء افضل من ده بكتير. المشكله ان إيليا دراجانوف راجع وبيلعب بالطريقه المتهوره اللي هو بيلعب بيها ديت رغم من الاصابه اللي كانت عنده، ولكن الماتش كان ماشي خطير جدا ورايح في سكه ان أليستر بلاك هيخلص المباراه بسبب بعض التشتيت من زيلينا فيجا كده. ولكن بتدق موسيقى الكامبيون داميان بريست اللي بيدخل وباين على وشه علامات الحريقه اللي حصلت له من أليستر بلاك اللي بيشتته، وبعدها إيليا دراجانوف بيستغلها وبيفوز على أليستر بلاك بعد مباراه حلوه. وبعدها داميان بريست دخل وهاجم في أليستر بلاك لحد ما زيلينا فيجا شتتت داميان بريست، وأليستر بلاك خد زيلينا فيجا وهربوا من عند الجماهير. واضح ان ممكن يتحدد ما بينهم ماتش في ساتردي نايتس مين ايفنت بقانون احنا ما شفناهوش داخل الدبليو دبليو اي خالص. اتمنى تحصل الحاجه دي بصراحه، او انا شايف ان هم يحددوا لهم مباراه هيلينا سيل مثلا، او مباراه لاست مان ستاندنج مثلا، لو الدبليو دبليو مش عايزه تجيب قانون مختلف او فكره جديده خارج الصندوق. تقييمي لمباراه إيليا دراجانوف وأليستر بلاك كويسه، النهايه برده كويسه. كنت متوقع تدخل داميان بريست لان اللي حصل لداميان بريست من شويه، فعلشان كده تقييمي للمباراه ديت تستاهل 4.5 من 5. ونشوف اللي بعده. ونيجي بقى للحدث الرئيسي بدخول المحارب الاسكتلندي درو ماكنتاير. الهيبه والفخامه متمثله في درو ماكنتاير، بصراحه كاريزماتيك عاليه قوي بصراحه. وبعدها بيدخل الاستاذ، يا ابني هي مش ناومي هي اللي حامل ولا انت اللي حامل ولا ايه حكايتكم انتوا في العيله دي بيض ولا ايه اللي بيحصل لكم؟ يا ابني انت مصارع، يعني المفروض لياقتك البدنيه تكون حلوه. انت يعني انا قلت جي اوسو بدا يهتم بلياقته، يهتم انت كمان، غير على نفسك شويه، يمكن تريبل اتش يفوزك بالرامبل السنه الجايه. المباراه ابتدت سريعا جدا، واللي
الاتنين بداوا يهاجموا في بعض والمعركه بدات على طول. انا عايز اقول لكم ان المباراه دي درو ماكنتاير حصلت له كميه اصابات بسبب اخطاء من جيمي اوسو كارثيه. اللي هو درو ماكنتاير يعني انا ما باخدش فرص والعيله دي بتاخد فرص وكمان ما بيعرفوش يلعبوا وبيتسببوا في اصابات لينا. اللي هو درو ماكنتاير ما تضربونا بالنار احسن يا جدعان. المباراه في بدايتها كانت ماشيه حلو رتمها حلو، ولكن بعد كده الريتم خد عالي قوي. جيمي اوسو اصلا وهو بيطلع عند الحاجز كده بيسند على الجماهير، والله العظيم الجماهير بيسندوه عشان يطلعوه. اللي هو انا محتاج كرسي بعجل، انا متاكد انت اللي حامل مش نايومي. درو ماكنتاير طبعا ودراعه وظهره اللي اتشلفط من اخطاء جيمي اوسو من تكسير الترابيزه اللي حصلت، وبسم الله ما شاء الله درو ماكنتاير قدر في النهايه ان هو يغلب جي اوسو طبعا ويدمره ومسك الكرسي وكان بص هيخلص عليه. اللي هو بص انت جاي لي ليه؟ هو انت مش سبت عرض سماك داون؟ ارحموني. اللعيبه حرفيا بيقول من العيله دي ارحموني، سيبوني اخد اللقب من كودي رودز واعملوا اللي انتوا عايزينه. وطبعا الجدع المحترم كودي رودز دخل يساعد في جيمي علشان ايه؟ يبين ان مش هو اللي ضرب جيكوب، مع اني متاكد من جوايا ان كودي رودز هو اللي عملها، مش عارف ليه. المحقق كونان اللي جوايا بيقول لي ان كودي رودز هو اللي عمل كده اصلا في جيكوب. المهم استاذ كودي رودز هو بيطمن على جيمي كده، درو ماكنتاير بيرجع وبيديله واحده كليمور كيك بتنهي كل حاجه، وبعدها وقف في الحلبه كده ايه رافع نفسه وبيقول له كودي رودز ان هو ده النهايه اللي هتحصل في ساتردي نايتس مين ايفنت، يعني انت هتكون واقع على الارض من الاخر. يعني نهايه كويسه جدا لعرض سماك داون. درو ماكنتاير اتهان العرض اللي فات جدا من كودي رودز، اتهموه ان هو اللي ضرب جيكوب. النهارده درو ماكنتاير طلع ووضح كل الاسباب، وضح ايه كودي رودز دمر جيمي اوسو، ده اللي انا فرحان بيه. حتى كمان كودي رودز دمره علشان ياخد حقه شويه. استاذ كودي رودز لو انت ما تحاولت تشيل فلو سمحت يا استاذ تريبل اتش خلي درو ماكنتاير هو البطل بنسبه كبيره. طبعا دي اللي هنتكلم عليها بقى في حلقه لوحدها، الاشاعات اللي عماله تطلع على جي اوسو ان هو يكسب الورلد هيفي تشامبيون ويقلب هيل، فدي هتبقى حلقه لوحدها ان شاء الله نعملها يوم الاثنين، وقصه كده انا مش عايزها تحصل وهحكيها واحده واحده. المهم سماك داون النهارده والمين ايفنت كان كويس، يستاهل 4.5 من 5. اما العرض سماك داون النهارده فهو عرض عادي جدا. نجمه الاول هو درو ماكنتاير بصراحه. كودي رودز ما اضافش اي حاجه، غلطه كبيره ان هم جابوا جيمي اوسو. علامات استفهام كتير قوي حوالين غياب راندي اورتن عن العروض حاليا، مع ان العروض محتاجاه وخصوصا عداوه درو ماكنتاير وكودي رودز. فعلشان كده تقييم العرض سماك داون النهارده يستاهل 6.5 من 10. وبس كده احلى شباب في الدنيا. ما تنساش تتابعونا على صفحه الفيسبوك وتتابعونا على حساباتي الشخصيه الفيسبوك والتيك توك والانستجرام. كان معاكم مصطفى محمد واحلى سلام.